بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم 29 نوفمبر 2020 صباحا، رانا في امام ثانوية بن باديس تيغنيف بعد ربط الغاز منذ شهرين او 3 او اكثر. شوف يعني ما كاش suivi، بقات الطريق محفره. شوف اخي العزيز، والبارح في الليل سيارة نوع هيليكس هنا في هذا المكان بالذات سقطت، لولا تدخل تاع الناس تاع تيغنيف خرجوها. واليوم الصباح 29 نوفمبر، اليوم الصباح 9:15، السيارة هيلي اكسنت، يعني هذا رجع للاهمال. شوف ما كاش suivi، تركوها خلاوها محفورة وراحوا، بدلا باش يكون تكمل الخدمه، لا، خلاو السيارة تاع الناس ضايع تضيع وتسقط هنا. شوف اخي، هذا من يعني العمل اللي ما فيش suivi. شوف هنا السيارة تاع المواطنين يضيعوا. العملية هذه منذ شهرين تقريبا او فايت، يعني خدموا الطريق، داروا ربط الغاز، ولكن خلوها محفره والناس راهي تعاني، السيارات يعانوا، المواطنين يعانوا، حتى الراجلين. اذا من هو المسؤول في هذا الشيء؟ شكون هو المسؤول في هذا الشيء؟ اذا شكون يكون المسؤول؟ شكون يكون المسؤول؟ شكون يكون المسؤول؟ وعلى هذا المنكر هذا اللي رانا نشوفوه في تيغنيف، حتى حاجة ما طلعت، بقات من تيغنيف دائما متاخرة شوف متاخرة تيغنيف بزاف، يحفروا ويخدموا ويروحوا ويخلوها. وعلاه؟ شوف شوف يا ابني، حتى الراجلين راهم يخافونا. شوف شوف يا شوف. غمن. علاه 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 هذا الشيء، علاه علاه تيغنيف ولات كيما هاك، علاه؟ شوف شوف تيغنيف كي وصلت كي ولت، ما قدروش c'est ما قدروش عليها، c'est ما قدروش عليها، ما نجموش يخدموا تيغنيف، ما نجموش يسقموا تيغنيف. الطرقات فاسدة، وين ما تروح ضايع، كل حاجة ضايعة في تيغنيف. شوف يا اخي، هذه هي تيغنيف. ها يا ويلي، شوف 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 السيارات كي يتجنبوا هاد الحفرة، ما قدروش يخدموا تيغنيف، c'est ما قدروش يخدموا تيغنيف. شوف هذه هي طرقات في كل مكان هنا في تيغنيف. من حقنا باش نصوروا، من حقنا باش نهضروا، هذه بلادنا، هذه بلادنا، لازم نحضروا، لازم نصوروا، لازم نديروا رسائل، لازم ننشروا، صح، في حدود ما يسمح به القانون. البارح 28 نوفمبر هيليكس، واليوم الصباح اكسنت هنا في هذا المكان. شوف قادر هذا مول السيارة يسقط، طفل يسقط، واحد على رجليه يسقط، ولا شو قلت الحاج؟ ها؟ الكرا كاع يدخل الداخل. شوف. الكرا يطيح. على رجليه يسقط. شوف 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 هنا لازم ندو هاد اللقطة. شوف شوف العجب تشوفها في تيغنيف، عيب والله، لا عيب، عيب، عيب كبير والله، عيب كبير في تيغنيف. رسالة واضحة إخواني، رسالة واضحة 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 واضحة. السلام عليكم.